السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله تكونوا كامل بخير. بدينا بالوصفات المالحه، واليوم حبيت نبدا لكم بالبوراك بطريقه سهله وبحشو مشمخ وبنين ومقرمش. ما عندي ما نقول لكم، بزاف بنين. وعلى بالي باللي في رمضان كامل نحبوا نوعوا في الحشوات تاع البوراك. جبت لكم اليوم هذا النوع، ان شاء الله يعجبكم وان شاء الله تجربوه وتخلوا لي رايكم عليه. شوفوا القوام تاعو كيفاش يكون، هادوك الديول مقرمشين والحشو الداخل كيما راكم تشوفوا مشمخ وبزاف بنين. تبعوا الوصفه حتى الاخر باش تشوفوا كيفاش حضرناه. ونبداو بسم الله في الوصفه تاعنا. هنا وريت لكم الكميه تاع المكونات اللي راح نخدم بهم هكا باش تدوا فكره وتعرفوا هاد الكميه شحال راهي رايحه تخرج لي من حبه تاع بوراك. هنا كيما راكم تشوفوا عندي كميه تاع البولياجي ولا تاع صدر دجاج مرحي، وعندي حبه تاع بصل كبيره كنت قطعتها الى قطع صغيره. نحتاجو لا كريم فريش والمعدنوس، ونحتاجو تاني الفرماج والتوابل اللي راح دوك نقولهم لكم. هنا اول حاجه رايحين نحطو هذاك البصل في مقله، نديرو شويه زيت ونخليوه يتقلى شويه. نقليو هذاك البصل حتى وين يدبال، ماشي حتى وين يتكراميليزا، يدبال شويه برك. بعدها نضيف عليه هذاك البولياشي ولا هذاك الدجاج مرحي. هنا قلت لكم وريت لكم الكميه باش تكونوا على بالكم، يعني هاد الكونتيتي شحال راهي راح تخرج لي، هكا اللي تحب تضاعف ولا تكون على بالها. هنا راح نحط التوابل. اول حاجه اللي رايحين نحطوها هي الملح بطبيعه الحال. هنا عندي التوابل تاع الدجاج، وعندي فلفل الكحل وفلفل عكري. راكو شفتوا درت تقريبا من كل حاجه نص ملعقه صغيره. نبدا نخلط هاد المكونات، وهنا دائما البولياشي تاعكم حاولوا انكم هكا تفتحوه بالمغرف باش ما يطيب لكمش هكاك كتل كبار، يعني باش يجيكم مفتت، فهمتوا؟ شوفوا مليح كيفاش راني نفتح فيه. ونخلي هاد الدجاج مع هاد البصل يتقلاو حتى وين يطيبوا مليح، وهذاك البصل يزيد يدبال شويه. وهنا في عود ما ديروا البولياشي تقدروا ديروا صدر تاع الدجاج يكون مقطع، تقطعوه الى قطع صغيره وتستعملوه بنفس الطريقه اللي درتها هنايا. هذا ما كان. هنا شوفوا بعد ما طاب لي هذاك الدجاج وتقلى لي هذاك البصل مليح، دوكا شوفوا كيفاش يولوا. راح نضيف عليهم لا كريم فريش. هنا استعملت تقريبا نص كاس تاع الكريمه الطازجه ولا الكريمه السائله. هاد الحشو يجي بزاف بنين ويجي مشمخ ماشي ناشف، ننصحكم به. نخلط هاد المكونات مليح، من بعد راح نضيف عليهم الفرماج. هنا الفرماج ديروا واش حبيتوا، انا استعملت يعني نوع واحد، استعملت فرماج طري عادي، درت ملعقه كبيره. نتوما تحبوا ديروا الموتزاريلا، تحبوا ديروا شيدر، غريير، واش حبيتوا نتوما ديروا. يعني اللي يحبوا بزاف الفرامج ويحبوا الحشو يكون مشمخ بزاف تقدروا ديروا. نخلط هنايا مليح حتى وين يذوب لي هذاك الفرماج، ونخلي هذا الحشو يزيد يتقلى شويه باش تنشف لي هذيك الكريمه شويه، والحشو تاعي يتجمر ويجيني بنين. يعني ماشي غير تحطوا لا كريم فريش طفيو، لا خليوه يزيد يتقلى شويه حوالي 5 دقائق. وفي الاخر نطفي على النار ونضيف المعدنوس. المعدنوس دائما ديروه مع الاخر باش تقعد البنه تاعو تبان في البوراك تاعكم، ما تحطوهش مع الاول، حطوه دائما هكا مع الاخر، وقطعوه الى قطع صغيره باش كي تكونوا تاكلوا ما يكونوش هذوك لي مقصو تاع المعدنوس كبار بزاف. هكذا نخلط مليح ونخلي الحشو تاعي بجهه حتى وين يبرد كامل. شوفوا القوام اللي نتحصلوا عليه. دوك هنا رايحه نفرغ هذا الحشو في البول تاعي ونخليه حتى وين يبرد. جامي تخدموا بالحشوه تاع البوراك وهي سخونه، سورتو هذا النوع من الحشوات اللي يكونوا هكذا يكونوا شغل سايلين، لازم حتى وين يبردوا، سينو راهم رايحين يقطعوا لكم الورق تاع الديول تاعكم. دوك هنا نخلي هذا الحشو حتى وين يبرد ونبدا نعمر في الديول تاعي. هنا جبت الورق تاع الديول تاعي، انا استعملت هادوما الديول اللي يتباعوا يعني تاع المصانع كما يقولوا. وراح نحط كميه تاع الحشو هنايا. يعني هنا ما كاش اللي ما تعرفش تلوي البوراك، راكو كامل تعرفوا تخدموه. هنا تحبوا ديروه مدور ولا ديروه كاري كيما حبيتوا، تقدروا ما ديروهم كيما صامصه. وشنو هنا برك كي تكونوا تلويو في البوراك تاعكم حاولوا انكم تزيروا باش الحبه تاعكم تجيكم متحوفه.
ورايحه نلصق هنايا بالغراء اللي كنت درت فيه مغرفه تاع الفارينه، وزدت عليه شويه تاع الماء وبقيت نخلط مليح حتى وين تحصلت على خليط يعني كيما الغراء اللي نقدر نلصق به الحبات تاعي. هكا نضمن انه البوراك تاعي ما يتفتحليش كامل في المقله ويبقى الشكل تاعو شباب. وهكا نكمل كامل الكميه اللي عندي بنفس الطريقه. هنا تحبوا تزيدوا كميه تاع الفرماج من الفوق قبل ما تغلقوا على البوراك تاعكم. قلت لكم تحبوا ديروا موتزاريلا ولا ديروا كومونبير ولا ديروا واش حبيتوا نتوما. ودايما هنايا البوراك تاعكم كي تخدموه غطيوه بساشي باش ما يضربوش الهواء وما ينشفش. وريت لكم هنا شحال قطعت لي الكميه تاع الحشو اللي استعملتها. قطعت لي هاد الحبات كامل، وهاد الحبه شوفوا كيفاش درتها. تحبوا ديروه هكا ولا ديروه يعني كيما تحبوا نتوما. ودوك نبدا نقلي في البوراك تاعي. بطبيعه الحال الزيت لازم تكون هكذا، ما لازمش تكون قليله بزاف، والنار هنايا لازم تكون متوسطه. شعلوا المقله تاعكم، خليو الزيت يسخن مليح على نار متوسطه. من بعد حطوا البوراك تاعكم خليوه يتقلى، ومن داك اقلبوها على الجهات في زوج باش يطيب لكم مليح من الداخل وياخذ تحميره شابه. هنا برك ما ديروش النار ناقصه بزاف، لانه النار الا كانت قليله راهو رايح يشرب لكم بزاف الزيت، والا كانت النار قويه غير تحطوه يطيب راهو رايح يتحمر والداخل هذوك الورقات تاع الديول يبقاو لكم هكذاك عجين. شوفوا هنا اللون اللي نتحصلوا عليه، نتحصلوا على لون دوغي يكون شباب. نحيهم ونخليهم يقطروا فوق البابي اسويتو باش يتنحالي هذاك الزيت الزايد. وهنا برك راكو رايحين تلاحظوا انه هادوك لي كوتي راهم رايحين يتحمروا زياده على الحبه تاع البوراك اللي من برا كيما راكم تشوفوا هنايا. ما تقولوش بالك تحرقوا ولا لا، هذيك لا كريم فريش هي اللي تتحمر هكاك بزياده، بصح الداخل الحشو راهو لاباس به. ومام تاني ما راكو رايحين تحسوا بحتى بنه تاع الحريق ولا حاجه يابسه. ان شاء الله تجربوا هاد الوصفه وتنجحوا فيها لانه بزاف بنينه. في الاخر ما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يلحقكم الجديد. نقول لكم صحه رمضانكم، تهلاو في روحكم والسلام.